مرحبا. اهلا، شلونك اخوي فاضل؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. اخوي فاضل بدي اتدين بس مش تفضحني. ما عندي اي مشكلة، بس انا بسجل اغراض ما بسجل مصاري. بس اخوي فاضل مش وين ما شفتني تصير تلمح لي بالشارع. يعني مش تروح معك شهرين ثلاث تيجي بالست. خذ اللي بدك اياه، خذ، مش راح اضحك، خذ. سلام. هلا طقيان. شلونك؟ يلا. شو ماله ما بيسلم يا زلمة؟ ولا شيء زلمة، متدين من عندي هذا. يا حبيبي بس يتدين يشوف حاله علينا هذا. شو خليل؟ شو؟ ها بلشنا؟ صار لي ربع ساعة ماخذ منك، على كل حال راجع لك راجع لك. عمو هذا ابوك؟ تو دين من عندي. ان شاء الله ما يشوفني، شافني ما شافني، شافني ما شافني، شافني ها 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 ها. شو خليل؟ انكمشنا، بس شوي طالع لفوق ونازل لك. عم عقلة هالزوق يا زلمة. شو ماله شو ماله؟ يا زلمة متدين من عندي، قليل ذوق، شو ماله؟ بص وجهك. يا شباب جد عماتور ماشي بسرعة، وراي سيارة وعطيت غماز، والغماز غربان. مع انه كانت وراي سيارة واعطي غماز، اعطي غماز، اعطي غماز. شو خليل؟ شو؟ لا هسه انفضحنا. خير شو ماله؟ ولا شيء، قليل ذوق، اتدين من عندي ومضيها برجع لك برجع لك. شوفت عينك، اقل من ذوقه ما في شيء. share، ارحبوا ال like يا شباب، ارحبوا، شيروا ال live بسرعة، شيروا، كبسوا يا شباب، شيروا، البث نزل، ارحبوا. يا هلا فيك، منيح اللي بينت. يا جماعة عن جد في عالم قليل الذوق. طيب حول سلم، حول. يلا يا شباب بس وردة يا شباب بس وردة، يلا يا شباب بس وردة يا شباب بس وردة. لك الله لا يجبر عليك شو عملت فيي. ترى عارفك عارفك. كل هاللبس اللي لابسه اخر شيء. اندهشته. بعد في نفس صغر المشوي. فاضل فاضل، سمعت شو صار؟ خير يا زلمة، شو في؟ يا زلمة خليل دعسته سيارة. يا الله يا زلمة خذوه على المشفى، ان شاء الله اموره بخير. فكرني زعلان عليه يا زلمة، اللي عليه مصاري. دكتور طمنا شو وضعه؟ لا ان شاء الله حالته مستقرة ان شاء الله، بس بده شوية مراقبة ان شاء الله. شو خليل؟ أميت. يا جماعة هاي مرحوم رحمة الله عليه تدين من عندي وما عاد شفت وجهه. هسه راح روحه بلا رجعة. يا زلمة واحد شو بده يحكي، بس شو بده يحكي؟ ما بتجوز على الميت الا الرحمة، الله يرحمه. شو بدك تحكي يعني؟ شو بدك تحكي؟ يا زلمة بهدلتنا، حتى واني وميت ما خلصت منك يا زلمة، عزرتنا، بهدلتنا يا زلمة. سلامات فاضل، بدي اتدين. اتدين.